طب يا شباب، النهارده انا هتكلم على قاعده جديده اسمها الجينيتيف. خلاص كده، سيبك من اسم القاعده خالص. تمام، سيبك من اسم القاعده خالص. الجزء ده احنا كان خدنا فكره صغيره كده عنه في الاينز. احنا دلوقتي بقى هناخد الموضوع بشكل اوسع شويه. خلاص. ايه موضوع الجينيتيف ده؟ الجينيتيف ده هم اسمين ليهم علاقه ببعض. خلاص كده، اسمين ليهم علاقة ببعض، زي ان انا اقول لك ايه؟ كتاب المعلم، كتاب المعلم. خلاص كده، يبقى المعلم والكتاب الاثنين دول ايه؟ ليهم علاقة ببعض. سيارة احمد او عربية احمد، يبقى احمد والعربية بتاعته. خلاص كده. يعني باختصار كده، هو ايه؟ شخص مالك وشيء مملوك. شخص مالك وشيء مملوك. خلاص كده. طيب، جملة الجنيتيف دي لازم يتوفر عندي ثلاث حاجات فيها. جملة الجنيتيف دي لازم يكون في ثلاث حاجات عندي موجودين في الجملة. ايه الثلاث حاجات دول؟ الشخص المالك. الشخص بقى ايه اللي بيمتلك الحاجة؟ الشخص المالك. الشيء المملوك. الصفة. خلاص كده. مالك، مملوك، صفة. خلاص كده. يبقى الثلاثة دول بيكونوا ايه؟ موجودين عندي فين؟ في الجملة. والاسمين دول بيكونوا اصلا ورا بعض، يعني هو حاجة ملك حاجة. خلاص. طيب، حالة الجنيتيف في الألماني بتستخدم ليه؟ على امتلاك الشيء. خلاص كده، ان انا بقول لك الحاجة دي ملك الشخص ده، الحاجة دي بتاعت الحاجة دي. خلاص كده. طيب، هي قاعدة الجنيتيف اصلا بتتكون من ايه؟ زي ما قلت لك من شوية. الترتيب بتاعها ايه بقى؟ اول حاجة بنحط المملوك، الحاجة المملوكة. رقم اتنين بنحط الشخص اللي بيمتلك الحاجة دي. خلاص كده، يبقى اول حاجه المملوك، تاني حاجه المالك. خلاص كده. بعد كده بنحط فعل مساعد. طيب تمام. الفعل المساعد ده بتاع مين؟ مش بتاع المالك، لا مش بتاع المالك، بتاع المملوك، عشان انا هنا هتكلم على المملوك. خلاص كده. بعد كده ايه؟ صفه. خلاص كده. بعد كده صفة. طيب تمام. التغييرات اللي بتحصل عندي، التغييرات اللي بتحصل عندي بتحصل على مين؟ بتحصل على الشخص المالك للشيء. خلاص كده. الشخص اللي بيمتلك الشيء هو اللي بيحصل عليه تغييرات. طيب تعالى ايه ألخص لك التغييرات اللي بتحصل. انا بروح اشوف الشخص اللي بيمتلك الحاجة، الشخص المالك بقى. خلاص. الشخص المالك اللي ايه؟ اللي موجود عندي في الجملة، اللي هو رقم اتنين في الجملة. لو الارتكل بتاعته ديا او داس بتتحول لدس. لو ديا او داس بتتحول لدس. خلاص كده. وبيكون بحط في الاخر اس او اي اس، وهقول لك دلوقتي امتى بنحط اس وامتى بنحط اي اس. طيب. لو اين، طبعا احنا عارفين ان اداه النكره لديا او داس بتكون اين، فايه اللي بيحصل؟ بنحط اخرها اي اس. خلاص كده. طيب، بالنسبة للدي والديا، الدي بتتحول لديا، الدي بتتحول لمين؟ لديا، والاينا بتتحول لاينا. خلاص كده. ده كله في مين؟ في الشخص المالك اللي هو رقم اتنين في الجملة. تعال ناخد ايه؟ مثال. انا دلوقتي عايز اقول لك ايه؟ هناخدها بالعربي خالص. الكتاب بتاع المعلم جديد. الكتاب بتاع المعلم جديد. خلاص كده. طيب، انا هنا عندي الثلاث حاجات ايه؟ الثلاث حاجات اللي انا ايه؟ لسه قايل عليهم ايه هما؟ ادي الشيء المملوك اللي هو الكتاب. الكتاب ده بتاع مين؟ بتاع المعلم. ماله؟ جديد. الكتاب بتاع المعلم جديد. طيب تمام، تعالى كده ناخد الجمله الثانيه. انا بقول لك اللون، ادي كده ايه؟ اللون شيء مملوك، حاجه بتاعت حاجه. خلاص كده. اللون بتاع مين؟ بتاع الزهور. ماله؟ احمر. خلاص كده. طيب تمام. التغيير اللي بيحصل على مين؟ بيحصل على الاسم التاني اللي هو مين؟ اللي هو الشخص المالك. هنا المعلم ده هو المالك بتاع الكتاب ده. الزهور، الزهور هي المالك بتاع اللون. خلاص كده. طيب تمام. تعالى ناخد جملة. أنا عايز أقول لك هنا das Buch. das Buch الكتاب des Lehrers ist neu. خلاص. das Buch des، إيه اللي حصل هنا؟ Lehrers، الارتكل أصلا بتاع ليغا ده كانت مين؟ كان ديا، وأنا لسه قايل لك من شوية إن إيه؟ ديا وداس بيتحولوا لدس. طيب تمام. هنيجي هنا للفعل المساعد. الفعل المساعد ده بتاع مين؟ بتاع ليغا ولا بتاع بوخ؟ لا بتاع بوخ، لأن أنا أصلا بتكلم على البوخ. انا هنا بتكلم على الداس بوك، ما بتكلمش على مين؟ على المعلم. خلاص كده. طيب. هنا die Farbe der Blumen ist rot. die Farbe
Der Blumen ist rot. لون الزهور ايه؟ احمر. طيب نيجي لاول حاجه، مين هنا؟ اللون. اللون ده الشيء المملوك، اللون ده هي الحاجه بتاعت مين؟ الزهور اللي هي بلومن. طيب بلومن دي اللي هي مين؟ الزهره. خلاص الورده. تمام كده، الزهور قصدي. تمام كده، مالها؟ غود. هم؟ يبقى اللون بتاع الزهور خلاص ايه ماله؟ احمر. طيب تمام، هنا ديا ناما. ديا ناما. الاسم بتاع مين؟ المطعم. المطعم اسمه ايه؟ داس استرونس ايست المصري. الاسم بتاع المطعم هو مين؟ المصري. طيب هنا دي اوجن des Kindes sind grün. عيون الطفل مالها؟ خضراء. يبقى انا دلوقتي ايه اللي انا عملته؟ اللي انا عملته ان انا هنا حطيت الشيء المملوك الاول، بعد كده المالك، وغيرت ايه شكل الارتكل بتاعته، الفعل المساعد، بعد كده ايه الصفه. في حته تانية انا عايز اضيفها. انا هنا بوضح لك، يعني بقول لك ان انت لو بصيت لكل الجمل اللي فوق دي هتلاقي ايه؟ حاجه بتاعت حاجه، مالك ومملوك او شيء يخص شيء. تمام كده. طيب في نقطه تانية انا عايز اوضحها، هي امتى بقى؟ امتى بحط اس؟ امتى بحط اي اس؟ امتى بحط اس؟ امتى بحط اي اس؟ لو الكلمه بتتكون من اكتر من مقطع بحط اس. لو الكلمه بتتكون من مقطع واحد بحط 100 اي اس. طب انا هعرف ازاي ان هي مقطع واحد ولا اكتر من مقطع؟ انا هنا بقول لك das Auto. das Auto. خلاص، das Auto. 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 خلاص، يبقى هنا ايه؟ مقطعين. يبقى هقول مين هنا؟ this autos. خلاص. طب هنا das Bild. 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 يبقى دي كده مقطع واحد، يبقى هنا هحط مين؟ هحط اس. هنا مثلا das Jahr. das Jahr. das Jahr. خلاص كده، ده كام؟ مقطع واحد، يبقى هحط اس. هنا der Vater. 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 مقطعين، يبقى هحط مين؟ طيب اتمنى ان الموضوع ده يكون اتفهم. انت هتلاقيني اصلا حاطط لك امثله كتير هنا، ايه بص عليها ايه براحتك.